ليكم هي مريضة كتموت، ولكن غتنوض طيب العشاء عند بيلا نوفا عند خديجة. غادي نطيب اللحم اليوم، بقاو معايا هانتوما، بقاو تشوفوا الحداقة وديك الشيء. انا قلت لها شنو ديري وهي غدير، لوحي اللحم في الطنجرة. بسم الله، مهم جبنا واحد الكمية 2 كيلو ديال اللحم. تبارك الله، ما خصهاش نبينو هادشي، ولكن اللي كتوحم لا ماشي اللي كتوحم، راه كاين اللي ما عندوش حبيبتي فهمتي. وقول لهم ما ضرب 4000 ديالهاش، يمكن غيخسروها. انا عطيتها 200 درهم باش تخرج الدراري، ولكن قالت لي بلاصه ما نخرجوهم في ماكدو نجيبو اللحم ونطيبو. تبارك الله عليها كتفكر. هنايا نديرو الزيت العود بلي. دير الزيت العود. بسم الله، راه كنت غنقول لك ديريها. هانتوما بنات التوابل، عندي السمن الحار، وعندي سكينجبير، وعندي كركم اصفر، وعندي الابزار، وعندي قرفه، وعندي 2 ضمات ديال الزعفران ياك، وعندي الربيع، وهذاك شنو هو؟ الثومه. والثومه محكوكه. بسم الله. خديجه طيبي هادشي وذوقي وقولي لي. تبارك الله عليك. الملحه قلت لهم اللحم، عفوا الملحه. هانتوما جابت المشماش، جابت البرقوق، واللوز ها هو كيتسلق. ديري هادشي في الطبق بلا كتسلق اللوز. هانتوما غتلصق، قلت لك كل شيء. بلاتي نزيد شويه زيت رومية. غتلصقي كل شيء. بسم الله. هيا غنزيد شويه زيت رومية. درتي زيت العود وغدير زيت رومية. تبارك الله. صراحة هاد العشا ما نفلتوش، أنا كنت باغا نخرج. هانتوما هذا شنو هذا اللوز؟ اللوز كيتسلق. شنو الكاوكاو؟ كاين شي واحد كيخضر الكاوكاو مع اللوز يمسطي ولا ما عندك؟ اللوز كيتسلق. غنخضروا من البصله. من البصله غنطحنها ياك. باش حيت البصله باش كتجي الضغميره. بارك راه طحنتها بزاف. وما دي طريقتي انا باش كن سهناتك اختي، عندك كلشي واجد. انا البصله تنقطعها بيدي. زيدي. الله يخلف على طليق اختي. طليقك هو اللي جاب لك هادشي. اليوم فرانس اخويا. يا اختي قلبك بيض بحالي. واخا لا حد تتفكري ايوا ملي انا بغيت الحرام انا ما كنسيتش الخيط. انا اختي ما كاع اللي كتشوف هاد البراد راه ديال طليقي، هاد المقراج ديال الضو. قولي انا طليقي شنو خلى لي كارسون وراه باقي عندي. وكنت لابسه حيدتي بلي درتو بلاصت اولويز. هانتوما البصله داكشي. قبيله ضربوا لي اللايف ديالي في راسك في التيك توك، والاخر كي هذاك اللي في امريكان مسكين كيضل يعنق ويبوس، والله ما تيهضروا معاه ولا يضربوا لي اللايف. وانا اختي بينت مؤخرتي ناضوا لي. ايوا لا كاينه الحقره اختي، كاينه الحقره. المراه المغربيه محقوره في المغرب. عند الله ما نضيعوش، عند الله ما نضيعوش. خديجه غسلي لي اختي شي وحده من هنا نطلع بها الطونسيون. طاح لي الطونسيو انا. وعلاش ناقص البوطه؟ تا درت توابل. زوين هذا المسمار، ديرو الطبسيل. بلاتي راه غنسلقو غنغسلو ونسلقو. بلاتي رجلك، بلاتي رجلك. هاي كوزينت بيلا نوفا. المهم بيلا عايشه. تعاوني الشاب وتواضعي واحد الشعره وتكوني على قمه التواضع. شوفي شعرك كي دايره صاحبتي، زدي معايا. ها هو اللي غنعطيك تفسخي لنا الحال. وصا انت باغا تخدميني. ايوا راه هي ماشي اللي مطيبه لك. انا اللي مطيبه قالك ماشي. ها شتي داب. المهم غنسلق احبابي هذا هو الاول ونعسلو، واي حاجه غنشاركوها معاك. خلينا نعطي كلشي وحده من الخارج. راه انا اللي وريتك طيبي هذا اللحم خالي. هذا بدل البرقوق، برقوق هذا هذا المشماش. دابا غنفسخو اللوز. عندها الجردة في كوزينها خديجة. سعدات كوزينتك زوينة. اللوز اتفركي. دابا غنفسخو اللوز. صاحبتي انا شوفي شعرك ديال كملتي والله. شو ديري؟ الله يسير سير سير من غنبقى سير. ويلي مالك اللمقة، اللمقة راه كدير لها بقا. المهم من بعد ملي غنفسخو غنقليه، وأي حاجة غنشاركوها معاكم إن شاء الله. مدرتيش درتي التومة، هادشي راه تيبقى بقا في خديجة. الحيد من تما غنحرك كوكو حركي وأنا كنصورك.
بسم الله. حركي بالمعلقة. ما تنحركش بالمعلقة. يا ربي تقلب لك هذاك هو البوز. تقلب لي تكون طيبة عايشة. أنا اللي مطيبة، أنا اللي وريت. خديجة عندها الجردة شوف. قلبي قلبي مزيان. صافي خديجة تيطيب وعيط لي. أوكي. أوكي. يلا باي باي. ما عنديش مع ما عنديش اختي مع الكوزينه انا معقده. هادو زوينين خديجه يلا شريتيهم. لا هاد الديكوراسيون كانوا عندي والله فنين تبارك الله يا صاحبتي. ولدك بان لمس اختي. اختي انا راه يلا جيت من السعوديه وكلاس بزاف. المهم اختي تطيب اللحم وعيط عليها. اوكي مصاصة ديالي اللي خديتي هنايا خديجة. فين المصاصة اللي عطيتيني؟ ما خداوها عليا. دزيت بنتك هادي ديال تنسيت. نبقاو معايا حتى ناكلوا اللحم بالبرقوق وداك الشيء. ماشي سلقناه ودرنا ليه شويه السكر باش نعسلوه. البرقوق كنديروه بواحد الطريقه، كنديروا فيه الماء والسكر وكنديروا ليه الزهر. ما درتيش الماء غير الزهر. سلقناه بالماء. سلقناه بالماء ودرنا عليه الزهر. هذا واحد شعره زعفران شعره زعفران شعره. دابا غطفينا على اللحم باش نقلبوا باش اللي الفوق نديروه لتحت. وهذا راه الميز كيتسخن كما كتشوفوا. طريقه ديال الزعفران كنحطوه تما يسخن، من بعد عاد كنحكوه بيدينا وكنديروه في كنديروا ليه. ها كنديروا ليه. غنوريكم الطريقه كيفاش باش كنحمروا اللحم ياك. ها باش كيجي فيه الزعفران ان شاء الله. انا نطق اللحم. هذه هي طريقتي ديال اللحم المحمر. هي هذه اللي كنطيب فيها الزعفران شعره معروف كيجي كيلذذ الماكله. ولكن انا راه درت الضامه ديال الزعفران. كننصحكم حتى تبغيو عندك الصفار طير ليا الزعفران كيبوطا. خديجه شاربه دواك. هي شاربه واحد الطريقه ديال هذا شبيت نقول. خديجه راه شويه ديال اللوز سرجي مع راسك. غير لي شي جوج شي جوج المقره خايبه سير ما تصلح لك شي. المهم هذه الطريقه كنسخنوا بها الزعفران ديالنا وملي كان يسخن ملي غيطيب النص. دابا راه قلبنا اللحم طاب النص طيبه. غنضيفوا هذه الكميه ديال الزعفران وواحد الطريقه ديال السكر باش يتحمر ويعطي داك اللون معسل معلك بحال اللي كيديروا في العراس. وهذه طريقتي انا باش كنعسل هذا البرقوق. كندير فيه شويه د 10 جوشك ديال الماء الزهر ديال بالعامري وعشقه الثاني اللي كيتعسل. من بعد ما غيتعسل كنعسل هذا بفوق ضو بواحد الطريف ديال الزبده زبده روميه صافي وغيتعسل. المهم حنا دابا وريناكم الطريقه ديال الزعفران وغترجعوا لنا من بعد نوريكم الطريقه ديال المشماش وديال البرقوق. دابا نبقى غادي جايه انا ولا بغيتي ديري الفيديو هانتوما الخوص. ها هو اللحم بالبرقوق والمشماش و اكاجو. اكاجو اللوز قالك الاكاجو. قولي كتوحن تسمح لينا. مساعد المقالة في التفصيل منادي قول له مرحبا بكم. مرحبا بكم خديجة راه ربادنا وتصعطينا العشاء. قول لهم اللي كتوحن تسمح لينا. انت مولاتنا اللي كتوحن تسمح لينا. خوي لنا اختي كوكا خوي كولي بعدا خوي لنا فانتا. لا لا عطيني فانتا عطيني هاواي. انا هاواي ريتاج. يلا ميمي اجي حدا ماماك. تسقسي حدا ماماك. لا خليها تاكل بوحدها راه تعرف تاكل. بصح عطاها الخبز غتاكل. يلا غمسي يا ميمتي غمسي. اما فلانكو يلا قولي ماما تسمع هذيك. شناهي هذيك؟ مكلب مكلب. شنو بغيتي انت؟ شنو بغيتي انت؟ او قالي خويتي ليا خويا كان فيلم. يلا سير. لا لا هاوي صافي تنكملو. هاوي وانا انا كذلك
احنا سالينا خلينا الواحد صاحبنا وصافي شبعنا ضربنا عطيتها باش تمشي دي الدراري الماكدو قالت لي دوك فلوس اللي نخسروا في ماكدو نجيبوا اللحم ونطيبوه وطيباته وقادته ولكن انا اللي وريتها الطريقه كل شيء للطياب سبحان الله سبحان الله عملتين لا ما تعرف البنتي مسكينة صراحة ضربنا للحومات سانتو كلينا صراحة تشاط لوز تقول لي باش غدينا هاد الصوصة